أشرقي يا شمس عزي، أشرقي في قلب محروم تجافت عنه أيام الغرام ولياليه السعيدة. أنا ريتشارد، لم تهبني الطبيعة غير وجه دميم لا يستهوي حسناء ورجل عرجاء، لكن لا بأس، سيرى هذا الزمان كيف يصنع ريتشارد مجده. سيخلو لك القصر ويصلح الزمان ويذعن الدهر. عليك أن تكون شيطانا في ثوب إنسان كي تنتزع من الزمان أياما وأمجادا غفل عنها. تعلم كيف تخاتل الزمان ليبعث الإنسان بداخلك. خلقت قبيحا لأرى الوجود جميلة. أنا ريتشارد العظيم، أعظم من كل من هم حولي، أعظم من عرش الملك، أعظم من الزمان ذاته. كفاني يا قلبي ما ألبستنيه الطبيعة، وجه دميم وجسد أعوج أعرج. لن أتجرع مرارة الحرمان بعد اليوم، ولن يكون لي مستقر على غير هذا العرش. لن يخطئك الحظ بعد اليوم، فاعتل العرش واقض ما أنت قاض، فلا أحد سيقدر عليك. سيكونون في عالم الأموات وأنت الوحيد الحي.